اسمح لي اخويا في قلبي، اسمح لي بزاف، ولكن انا فرحتني، هضرت نفس على قلبي، وحق الله انا ما عندي حتى حد، انا يتيمه. السلام عليكم سي الفقيه. الحمد لله يا ربي، عرفتي كنتراعد وحق الله انا فرحانة سي الفقيه من طلعت معاك. الله يحفظ لك ميمتك. اول حاجة بغيت نقول لك واحد الكلمه، الله يرحم من رباك ومن قراك، والله يرحم اللي زرع فيك هاد الطيبة ديال القلب وهاد الاخلاق الطيبة سي الفقيه. والله العظيم سي الفقيه انا ما عنديش خوت وكنعتبرك انت اخ ديالي. علاش؟ فيك واحد الطيبوبه، فيك واحد الاخلاق، ربي سبحان الله. الله يزيدك نور على نور، الله يفرحك، الله يعطيك صحيحتك الدنيا واخره سي الفقيه، الله يجازيك بالخير. عرفتي كنت راعد وحق الله سي الفقيه، الا كنت راعد عرفتي بالفرحه ديالي كنت راعد وحق لا اله الا الله. مرحبا اختي، على الراس والعين، مرحبا. الله يكبر بك، الله يجازيك بخير. بعدا واش كتشوفني مزيان؟ التليفون مقايد. كنشوفك مزيان، منورتينا. الله يكبر بك، الله ينورك السي الفقيه، الله ينورك ويسعدك يا ربي. السي الفقيه انا خويا طلعت بغيت ندير واحد النداء ديالي، يا ربي يا ربي، عرفتي كنت راعد كيفاش لي كاع الهضرة وحق الله السي الفقيه. انت اختي بشوية عليك، خذي نفس ورا ال live ديالك، حنا جالسين كنتسمعوا. الله يكبر بك السي الفقيه، الله يجازيك بخير. المهم السي الفقيه انا سميتني نسرين، كنسكن في مدينة اسفي ومريضه. جاتني انا كنت واحد الانسانة اللي صحيحه بالصحة ديالي، كنت خدامه بخير وعلى خير، وقدر الله ما شاء فعل ومرضت ب la méningite، مرضت بالمرض la méningite اللي هو مرض السحايا. ما بقيتش كنقدر نتمشى، ما بقاش عندي التوازن، ولات عندي اعاقه، وعندي العلاج، عندي امل كبير انني نتعالج، والعلاج ديالي هو الترويض. وانا سي الفقيه خويا انا يتيمة، الوالد ديالي ميت، وعايشة غير مع ماما ومع راجل ماما، وماما ديالي واحد المراة كبيرة في العمر ومريضه مسكينه، يلاه دارت من جوج العمليات الحمد لله، وما عندي لا حنين لا رحيمه السي الفقيه، ما عندي لا اخ لا اخت لا حتى شي حد، وانا كنت مزوجه ومطلقة وعندي وليد. بلا ما نجبد هذا الموضوع السي الفقيه، الا بغيتي نعاود. عاود يا اختي، حنا معاك، حنا خوتك، عاود. انا سي الفقيه تزوجت صغيرة، ملي تزوجت صغيرة ولدت وليد، وهذاك الولد بقى عانيت تكبرتو، دار 20 عام، انا راه في عمري 38 سنة دابا، وولدي دابا عنده 20 عام، ونهار مرضت السي الفقيه سمع فيا ومشى خلاني، ما كيرضاش فيا، ما كيسني ما والو، اخر المطاف خلاني مشى. ما تبكيش اختي، ما تبكيش، حنا معاك اختي، والله ما دموعك غالية علينا اختي، وراك اختنا وراك راك وحده منا، وحنا ما غاديش نفرطوا فيك ولا نخليوك، حنا كاملين معاك. الله يقبل بك. حنا كاملين معاك وما غاديش نتخلاو عليك ولا غادي نخليوك بوحدك. وانا شوف، انا عمري الحمد لله انا مواعد سيدي ربي في هذا ال live ديال تيك توك، من غير هذا البرنامج مواعد سيدي ربي انه اي واحد طلع معايا كيبكي الا نهبطو وهو فرحان. الله يفرحك أستاذ. انا مواعد بها الله تعالى، وكنطلب الله تعالى يجعلها خالصة لوجهك، خالصة لوجهك. انا لا اريد منها ولا شيء، ولا مدح من الناس، ولا يشكروني الناس، ولا يقولوا عليا الناس كدير الخير ولا كدير الماذا، ولا انا ما بغيتش نمدح الناس ولا يشكروني الناس. انا كنتمنى من سيدي ربي هو يتقبل مني ويجعل بهذا العمل يبارك لي الله به الاعمار ديال والديا ويبارك لهم في صحتهم. هذا هو اللي كنتمنى انا في الحياة ديالي. يا ربي تحفظ لك ميمتك ويعطيك الصحة ديالك. والله انا شوف، انا بغيتك تفتحي لنا قلبك، وهذا الجمهور هاد الناس الزوينين الحمد لله ما عمر شي انسان طلع الا وخر ردوه خايب ولا ردوه هابط مقلق، بالعكس كيطلع باكي وكيهبط ناشط الحمد لله، هذا فضل عند الله. كنشوف الخير اللي كديروا هاد الداعمين وهاد الناس الخير، كنشوف الخير اللي كيديروا، الله يجعلها لهم في ميزان حسناتهم. راه عرفتي سي الفقيه خويا، هذا الشيء هو اللي كيعطيني امل في الدنيا وفي الحياة، لانني كنشوف الناس فيهم الخير غير براني. انا سي الفقيه. شوف اختي، هاد 00 هذا واحد الداعم ديالي، هاد 00 واحد الداعم ديالي. شكرا صمت، شكرا الناس اللي كيدعموا هاد الاخت هادي وكيفرحوها. وانا اي واحد بغى يفرحني يفرحها ليا بشي سبع، انا بغيت شي سبع يصيفطوا لها هي في الشاشة ديالها ويفرحها. انا قبل ما تكمل لينا بغيت شي واحد يصيفط ليها سبع، بغيتها تفرح وبغيت الدموع، بغيت شي واحد يمسح لها على ديك الدموعات ويفرحها بواحد الاسد. نطلبوا الله تعالى يفرحوا في صحيحته ويفرحوا في البدن ديالو ويفرحوا في اسرته ويفرحوا في عائلته ويفرحوا في وليداته، والله يخرج لي الحن في الحجر. كيما غيحن بهذه السيدة، الله يخرج لك الحن في الحجر، والله يمتعك بالصحيحه ديالك، والله يبعد عليك كل شر وكل سوء وكل بلاء، والله يبارك فيك. وشوف الرسول صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وحبيب الحق، قال صلى الله عليه وسلم، يعني ابو احمد نبغيك تشارك في هذا الخير يا ابو احمد، هذا داعم من الداعمين ديال الناس ديال الخير وناس يعني طيبين ناس فيهم الخير. انا نبغيك تكون مساهم، ها هو قلتها لي ويساهم في البلاصة، يساهم راه ديال الخير. هذا ابو احمد من الخليج، الناس ديال الخليج، وكنحيي الناس ديال الخليج، الناس ديال الاحسان والناس ديال الكرم. شوف انا كنقول اي واحد معنا في هذا البث وعنده شي مريض هو مريض ولا عنده عائلته فيها شي واحد مريض ولا عنده با ولا امه مريض، الرسول عليه الصلاة والسلام يقول داووا مرضاكم بالصدقة، داووا مرضاكم بالصدقة كما قال صلى الله عليه وسلم. هذا حديث رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى. ان هو الا وحي يوحى. راه اللي عنده شي مريض يتصدق عليه بنيه الشفاء. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك داووا مرضاكم بالصدقه. ابو احمد، الله يحفظك والله يحييك والله ينور. انا ما كرهتش نشوف في اسد. انت يسر لك، بغينا نفرحوا هذه السيدة هذه. عاودي يا اختي وفتحي قلبك لهذا الجمهور، وان شاء الله باذن الله يا ربي، الله يفرحك اصاحبي، الله يسهل. الله يحفظك يا ابو احمد، الله يحفظك يا ابو احمد. انا خوتي انا الله تعالى يا ابو احمد، الله يحفظك يا ابو احمد. الله يحفظك يا maison طالب، الله ينصرك، الله ينصرك. تفضل يا اختي. انا خويا صدقي، انا خوتي، انا راه كنت بالصحيحه ديالي، كنت نمشي على رجلاتي عادي، ومرضت ب la méningite. هاد la méningite كيقولوا لها باللغة العربية مرض السحايا، والناس قدام كيقول لها مرض السلمى، هي كتقتل، الله يحفظ. انا سببات لي في شلل، ما بقاش عندي التوازن. شلل فين؟ شلل فين؟ نعم؟ شلل فين؟ في رجليا، ما كنتمشاش، عندي كروسه، ما كنقدرش نمشي، وعندي العلاج. الطبيب كيقول دابا انا ما بقاش عندي التوازن. دابا هذيك ال méningite ضربتني في المخيخ، في الراس ديالي، وما بقاش عندي التوازن، ما نقدرش نتمشى. دابا انا كنوقف، جابوا لي الناس، جابوا لي المحسنين داك الكروسه كنوقف عليها، ولكن ما كنقدرش نتمشى، ما عنديش التوازن. المهم السي، كنت خدامه بخير وعلى خير على راسي، تزوجت في العمر صغير، طلقت، ولدت وليد، قلت صافي الحمد لله انا عندي وليد، صافي الله يجعل البركه. ربيت هذاك الوليد، خدمت معاه، خدمت عليه في المكازات، ضربت عليه الجفاف، خدمت عليه، ما خليت في خدمت، ما خليت ما درت. نهار جيتو ما لقيتوش. لا بلط اخويا فقيه اسمع فيا، ما بقاش كيرضى بيا. نهضت الروسه، ما بقاش كنتمشى، ما بقاش كيرضى بيا، باش اسمع فيا. الله يهدي هذيك الوليد، الله يهدي. انا اللي كنطلب هو الصحة ديالي، لان انا غدرتني صحتي وغدرتني ودي الكبده ديالي غدرتني. خويا فقيه واحد الله، انا فرحانه، والله انا فرحانة حتى طلبت معاك خويا فقيه، خويا قلبي، واسمح لي بزاف. الله يجازيك بخير. جوج الحوايج مهمين في هاد الحياة غدروني، غدرتني صحتي وغدرتني ودي الكبده ديالي، الكبده ديالي غدرتني، ولكن الحمد لله ربي كبير. ما بقيت باغا والو خويا فقيه، بغيت غير الصحة ديالي، والله العظيم بغيت غير الصحة ديالي خويا فقيه. الله يشافيك، الله يشافيك اختي، الله تعالى يشافيك ويعافيك. وانا صراحة كيألم هذا الشيء، كيألم يعني صراحة ملي كتشوف واحد الام ضربت تماره على واحد الولد، في الاخر كيضر الام ديالك كانها ماشي الام ديالك. راه شنو عندنا حنا في هذه الحياة من غير الام؟ حرام عليكم. اسمح لي يا خويا فقيه، اسمح لي بزاف، ولكن انا فرحتني، هضرت نفس على قلبي، وحق الله انا ما عندي حتى حد، انا يتيمة، ما عندي لا خوت لا حتى شي واحد، با ميت، عندي ربي مرا كبيرة، وولدي اللي ولدته حتى انت تسمح فيا، الله يسمح لي يا ربي. ولكن الحمد لله عندي خوتي. انا صدقي يا خويا بغيت غير صحتي، يعني انا الطبيب كيقول لي راه عندك امل توقفي على رجلاتك وتمشي ترجعي كيف ما كنتي، ولكن خاصني الترويض، والترويض السي فقيه، وانا قليل الصحة وما عنديش كي غندير ندير الترويض، كلشي كيكلف مصاريف كثيرة. وطعام خويا الفقيه، كان عندي الراميد، ياك كنت الراميد كنمشي على الاقل السبيطار كنستافد من الراميد. دابا الراميد ما بقاش، قال لك خاصك AMO، وديك AMO المؤشر جاني طالع، ما كنقدرش نمشي للسبيطار. لا اله الا الله محمد رسول الله. خويا سير فقيه، الله يسهل. الله يشافيك اختي. انا شوف انا معاك اختي، وانا كنوجه رسالة للولد ديال لاي ولد يعني كيغدر الام ديالو. والله خويا سيدي ربي ما عمره ما غيكمل عليك، لانه كيفاش بغيتي ربي يكمل عليك وانت يعني كنتي عاق الام ديالك؟ الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول لك امك ثم امك ثم امك، ثلاث مرات كيشدد عليها وكيكرر عليها. الله يفرحكم يا ربي، يا ربي تفرحكم يا ربي، يا ربي تفرحكم يا ربي. تقبل الله منك ابو احمد. وانا كنبغي نشكر هاد الناس اللي يوسف اللي صيفط الاسد الاول، وابو احمد اللي صيفط الاسد الثاني. نطلب الله تعالى كما الله على دموع السيدة، الله يا ربي يا ربي يا ربي احرم النار على اجسادكم يا رب يا رب. قلت وقولك الحق، واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداعي اذا دعان. وقال الله تعالى في القران الكريم: وقال ربكم ادعوني استجيب لكم. يا ربي يا ربي اسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى. الاخ ابو احمد اللي صيفط هذا الاسد، وهذا الاخ يوسف واللي فرح هذه السيدة وساهم في فرحتها وفي اسعادها، وباش ان شاء الله تتشافى لينا وتداوى ان شاء الله وغتولي بخير وعلى خير. وانا متاكد ان ان شاء الله صحتك غتولي بخير وعلى خير. ولكن كنت يا ربي يا ربي تبعد النار على الجسد ديال كل واحد، كل واحد، كل واحد ورك على ديك الشاشة ديال هذيك السيدة. وساهم باسعادها بعطائه وبسخائه، يا ربي حرم النار على جسده، يا ربي وفقه لما يحب ويرضاه، يا ربي تبعد عليه الامراض، يا ربي تبعد عليه الاسقام، يا ربي تسعده في الدنيا وفي الاخرة يا رب العالمين. وانا بغيت نقول لهذاك الوليد ديالك اللي كان كيسمع، والله اخويا اش غنقول لك، كنقول لك اولدي جوج ديال الكلمات. واش الى راك فرحان وانت كتشوف امك كتبكي بحال الدريه الصغيره، هنيئا لك. قول لي غير كيفاش داير نفسيتك وانت كتشوف امك كتبكي بحال شي بنت صغيره؟ علاش؟ كيف؟ قول لي كيفاش غتحس، قول لي غير كيفاش شعورك انت الان كتشوف امك بكيتي بهذه الطريقه، كيفاش الشعور ديالك؟ الا كنتي فرحان هنيئا لك. وانا ما كنعرفش شي عاقل على وجه الارض يبغي يبكي امه بهذه الطريقة هذه ويبغي يعني يحزن مو بهذه الطريقة هذه. راه الحيوان كاع الحيوان وكيعطف على الام ديالو وكيموت مع الام ديالو حيوان، فما بالك بالانسان اللي عاد كرمه الله. الله يفرحكم. واحمد حفظك الله ورعاك، يا رب تقبل منك، يا رب اجعل ما انفقته في ميزان حسناتك. يا ربي. انا بغيتكم كلكم تشوف، انا بغيت كل شيء هاد 21000 كل شيء partager لنا هذا ال live. هذه واحد الحالة اللي خصنا نوقفوا معاها كاملين حنا المغاربة وحنا المسلمين. الناس شوف مصريين، قطريين، اماراتيين، انا كمغربي اعلن هذه المساهمة لجميع المسلمين في العالم، لجميع مسلمي العالم انهم يساهموا مع هذه المسلمه. الله يسلمك. زيد. واحمد يا رب، ابو احمد. يا رب تفرحكم، يا رب تغفر السعافات. يا رب يا ابو احمد، يا رب تنور طريقك. اسمع يصيفطوا، بغينا اسود اخرين، بغينا نوصلوا للنسرين المليون نقطة. يا ربي. راكم معايا ان شاء الله؟ يا خويا الله يسعدك. نديروا لها ان شاء الله واحد المليون نقطة. راكم معايا ولا؟ نديروا واحد التصويت للجمهور. راكم معايا ان شاء الله نوصلوا المليون نقطة. دابا حنا 300000، بقات لها 700000 نقطة. اللي معايا يصوت في الابتسامة، يلا اللي معايا يصوت في ديك الابتسامة، نوصلوا نسرين ان شاء الله المليون نقطة باذن الله عز وجل. If you don't have books, then what are you waiting? دغيا نجيبوا ديك المليون، يلا شكون يبدا؟ ودي تبقى خويا كنت راعد وحق الله بالفرحه، طليت بالفرحه، كنت راعد وحق الله. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم صحتكم. صافي شوفي شوفي، قولي البولاد الفقر اليوم غتطفى. bye bye. الله يفرحك، الله يفرحك. قولي لي bye bye، قولي bye bye. الله يفرحكم كاملين يا ربي، الله يفرحكم. ان شاء الله باذن الله غادي هاد المؤمنين ما غيخليوكش ان شاء الله باذن الله، وغيوقفوا معاك، وان شاء الله باذن الله كل شيء غيساهم معاك. الحمد لله. وانا نتمنى ان شوف كاينين بزاف، انا نعطيكم واحد بزاف ديال الاخوان بغيت نوصل لهم واحد الرسالة. الناس اللي كيجيوهم الفلوس ديال البنكه، يعني واحد السيدة les intérêts، واحد السيدة مسكينه جاوها les intérêts في البنكه، شداتهم حرقاتهم والله العظيم. قالت حقه ما حقه، قالت لك les intérêts حرام، شداتهم فلوس دارتهم في ميكا وحرقتهم مسكينه ما عارفاش. كاع اللي عنده دوك les intérêts كيدخلوا ليه في البنكه، عندك les intérêts داخلين في البنكه في ال compte ديالك، اعطيهم لهاد السيدة في سبيل الله، خرجيهم وصيفطهم لهاد السيدة، ما تخليهمش عندك في الحساب intérêts، صيفطهم لهاد السيدة. نزيدكم حاجة واحدة اخرى، كاينين بزاف ديال الناس تبارك الله كيدخلوا واحد المبلغ محترم في الشهر، كيدخلوا 5000 اورو، 6000 اورو، 7000 اورو في الشهر، 7 70 7 7000 دولار، 5000 دولار في الشهر. كيتسنى قال لك تا يدور الحول، تا يدور العام باش يدير ديك الزكاة، باش يزكي، باش يدير يخرج الزكاة ديالو. لا اسيدي زكي دابا، خرج ديك الزكاة ديال دابا. الله يفرحكم، الله يفرحكم يا ربي بصحة ديالكم، الله يعطيكم النور في العوينات، الله يخلي لكم النور في العوينات. هذا سفيان صديق ديالي، صديقي ماشي صديق، ماشي انا ما لا اعتبره صديق، انا اعتبره خويا اللي ما ولدتوش لي امي. سفيان المغربي هذا من احسن الاصدقاء اللي عرفتهم في البرنامج ديال تيك توك، ودائما معنا قلبا وقالبا، وفين ما كان شي حاجة ديال الخير الا وكتلقى السباق، سبحان الله العظيم الا وكتلقى السباق. راه الجمهور عارفين سفيان، تعرفوا سفيان؟ شكون يعرف سفيان؟ الله يعطيه صحيحته يا ربي. عارفوا سفيان؟ كلشي عارف سفيان، هنا كيطلع معنا دائما، وانسان دائما سباقا للخير، فين ما تكون شي حاله طلع معايا. والله اخويا فرحانة، والله يسهل عليك، والله نقي طريقك من الشوك، والله يبعد عليك ولد الحرام، راك انسان طيب وكدير غير الخير، قسما بالله اخويا بخير كدير الخير بزاف، ربي اللي غيجازيك، حتى شي واحد ما غيجازيك، والناس اللي كيشاركوا معاك في الخير الله يجعل لهم في ميزان حسناتهم، راه حتى شي واحد ما غيرد لشي حد شي حاجة في الدنيا، ولكن كل واحد كيدير شي حاجة غيلقاها ليه، غيلقاها عند مولانا اللي خلقنا كاملين. الله يسر لك، الله يعطيك نور في نور. راك منورة اخويا مصطفى، الله يزيدك نور على نور يا ربي، الله ينورك، الله يحفظ لك الميمه ديالك ويطول في العمر ديالها يا ربي. زعما انا ديك النهار طلعت تشد ليا ال guest وفرحت، ولكن أزيماس. مع الله التلف ينور ما عرفتش طريقك كيفاش ويرفع قدرك وشأنك يا رب العالمين. أزيماس، يسر الله امرك، رفع الله قدرك، الله يمتع عليه، يفتح لك ابواب الجنة في وجهك. الله يفتح لك ابواب الجنة في وجهك يا رب. الله يفتح في وجهك ابواب الجنة كلها، تدخل من الباب اللي بغيتي. الله يفتح في وجهك ابواب الجنه، تدخل من حيث شئت. انا بغيت هاد الناس اللي غيرسلوا دابا، انا ما يرسلوا لي حتى شي حاجه، يضغطوا على الشاشة ديال نسرين ويصيفطوا لي هاد الاسد. حنا بغي قربنا نوصلوها المليون. انا ما صيفطوا لي حتى شي حاجه، انا لحد الان ما باغي والو. من اي هديه، ورده، ورده اللي هي الاخرى صيفطوها لها هي. انا حاليا ما بغيت والو، انا بغيت نسرين نشوف وصلت المليون. انا الفرحة ديالي هو نشوفها مليون تما، 1M، نشوف مليون تما نقطع عندها ودي هذه البركة باذن الله عز وجل باش تبدا تداوى بها تفرحنا ان شاء الله، ونشوفوا كدير الترويض ونفرحوا. عرفتي خويا الفقيه، اول حاجة غنديرها ان شاء الله باذن الله هو غنمشي نصوب واحد العدسة العينيه، لحقاش هاد les lentilles، هاد العدسة اللي كندير ديال تشوف عين وحده، كندير ديك ديال الجلد، هذيك ديال الجلد كيقول لي الطبيب راه كتخرج على العين. كاينه وحده كدير 3500 درهم، بحال الدجاجة دايرة صغيرة كدار، كتحافظ على القرنيه ديال العين. قال لي الطبيب مادام عندك غير عين وحده. غدا سيري ديريها. اه، غنمشي الفقيه، غنمشي نديرها. خاصني نطلع حتى للدار البيضاء باش نمشي نديرها. انا كنسكن في اسفي، غنمشي للدار البيضاء غنديرها، لقيت هذيك اللي غتحافظ لي على عوينتي هذيك. غدا اول ان شاء حاجه. الله، غدا ان شاء الله غتمشي ل Cash Plus، غتيري فلوسك من عند Cash Plus، ان شاء الله غتجيك ديك البركة ان شاء الله باذن الله عز وجل، وسيري تيريها وسيري ديري الامور ديالك، قابلي صحتك. وشوف، نساي عليك الولد ولا نساي عليك هذا، راه هو اللي خصو يجي يسول فيك. راه انت الام ديالو، هو ولدك، راه اللي خصو يسول في الاخر هو الولد. اما انت حاليا دابا خصك تقابلي غير صحيحتك، اهتمي بصحيحتك، وحنا راه معاك ان شاء الله، تنشوفوك بخير وعلى خير، ونشوفوك ناشطة ونشوفوك فرحانه. اما الولد الا كان فيه خير هو غيجي يدق باب، راه هو اللي محتاج لك، ماشي انت محتاجه ليه. غدروني في هذه الحياة هي الصحيحه. وثاني حاجه، كبدتي ولدي اللي ولدته وتقدمت عليا تا هو غدر بيا. ولكن اخوتي، انا بغيت غير الصحة ديالي، انا بقيت كنطق حتى شي حاجه، انا بغيت غير الصحة ديالي، نوقف على رجلاتي باش نقدر نهز راسي براسي. عاقل حتى واحد ما غيهزني خوتي، حتى شي واحد ما غيهزني، ما نزيدش راسي انا براسي. الله يسهل عليكم، الله يعطيكم صحتكم في الدنيا، لان الصحة هي كل شيء، راه الصحة هي كل شيء في هذه الحياه. راه ما يغركمش شي حاجه، والله اخوتي ما تغركم شي حاجه، راه الصحة راه ملي كضروا شي حاجة بصحتكم في الذهن ديالكم، راه تما فين كتحسوا بالالام الصعيب بزاف، هو ملي كتضروا في صحتكم. تهلاو بالصحة ديالكم، اللي عنده صحته تهلا فيها خوتي، الله يرحم بكم الوالدين، اللي عنده الصحة ديالو تهلا فيها، تهلاو بصحتكم، واللي عنده الميمه ديالو تهلا فيها، تهلاو بميماتكم. صحيح، الله يشافيك اختي والله يعافيك، الله تعالى ان شاء الله يفرحك بالصحيحه ديالك. وبانا ان شاء الله انا وعدتك ان شاء الله باذن الله انه ان شاء الله بينا غنوقفوا معك كاملين ان شاء الله. هذه انا ان شاء الله معاك في هذه الحملة باش نديروا لك ان شاء الله ديك مليون نقطه، باش ان شاء الله ديري بها الترويض وتوقفي بها مع راسك. وان شاء الله باذن الله حنا دابا راه حنا مقبلين على رمضان ان شاء الله، وتفرحي حتى ديك الميمه عندك في الدار، وحنا راه معاك، حنا راه واقفين معاك قلبا وقالبا ان شاء الله تعالى. حنا بغينا ناس اخرين يساهموا باسود، نطلبوا الله تعالى يتقبل منكم جميعا. بغينا اصحاب اسود اخرين يزيدوا قربونا المليون. الله يتقبل منكم جميعا، الله ييسر امركم، الله يرفع الدرجة ديالكم يا رب. كل من سيساهم باسد، يا رب حرم النار على وجهه، يا رب نور القران، نور بنور الايمان. مدام اختي شكرا. بغينا اسود اخرين، شكون يتفضل يدير اسود اخرين لهاد السيده، يصيفطوا لها هي في الشاشة ديالها، نقربوها للمليون. حنا دابا 615 الف نقطه، يعني تقريبا قربنا للمليون. شكون يدير هذا الخير هذا ويخليه مع الله تعالى؟